السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحه مزيانه ان شاء الله. واليوم جيت نشارك معكم واحد العصير اللي كيجي عصير منعش وكيجي رائع وكيجي غزال وبحال المنعش ديال الزنقة، ونتمنىكم تجربوه وتردوا عليا في الكومونتيرات. المهم هنايا كنحتاجوا خيزو اللي سلقناه، انا كنحتاج جوج خيزوات حتى لثلاثة خيزوات، نتوما على حسب الخيزو اللي بغيتو ديروا. هنا شديتهم نقيتهم وسلقتهم وخليت لهم شوية ديال الماء ديالهم، ودرت اطرو ديال الحليب، ودرت دانون ديال الفريز، يكون ضروري يكون ديال الفريز، والسكر على حسب الحلاوة، وتخلطي هادشي. ولكن خيزو يكون بارد، ماشي تطحنيه هو باقي سخون، تيبرد خيزو عاد تزيدي عليه الحليب، ديري هاد اطرو ديال الحليب وديري داك دانون ديال الفريز، السكر على حسب الحلاوة، وطحني هادشي مزيان مزيان صافي، وتخليه يبرد وكتشربيه كيجي يا سلام. المهم شوفوا الفيديو تاع الاخير. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يأمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير برا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يأمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما